الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، الله. ما شاء الله. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الله. ما شاء الله. سبحان الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. للذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الله. ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله.
وكفى بالله حسيبا وكان أمر الله قدرا مقدورا للذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد ما شاء الله. من رجالكم ولكن رسول الله. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. اللهم زد فزد أحسنت يا شيخ سبحان الله ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. يا أيها الذين الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله سبحان الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله سبحان الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله
माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह। وكان بالمؤمنين رحيما ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه माशाल्लाह تحيتهم يوم يلقونه سلام सुभान अल्लाह माशाल्लाह ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام अल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। سلام وأعد لهم أجرا كريما अल्लाह, खूबसूरत लहजा, माशाल्लाह। يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا وداعيا إلى الله माशाल्लाह माशाल्लाह, खूबसूरत, सुभान अल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा। وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا आहा, बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين وتوكل على الله. الله ما شاء الله سبحان الله. وكفى بالله وكيلا. ما شاء الله. لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. سبحان الله ما شاء الله. والنهار إذا جلاها. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحيها ونفس وما سواها. ما شاء الله. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. واہ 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 سبحان اللہ. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله
بذنبهم فسويها ما شاء الله. فلا يخاف عقباها. صدق الله